نعم، أنا بعد ما حكومة السعودية سمعت بي، أنا جاي مشي من بريطانيا سيرا على أقدام. وبعد ما عائلتي اجوا من بريطانيا إلى مدينة المنورة، والتقينا مع بعض وبدينا مشي من مدينة المنورة إلى مكة المكرمة. الحكومة السعودية أكرمتنا لتصاريح الحج لي ولعائلتي، وأنا ممنون لهم. وكان شوية شوية نفسيتي تتعب، لا فيني آكل لا فيني أشرب. وكان يجيني تفكير، يعني إلهام آخر يقول لي أنت من شو خايف؟ أنت معاك ربك، أنت تقدر تسويها. يعني أنت عشت لنفسك 52 سنة، ما تقدر تعطي 10 أشهر لله سبحانه وتعالى أو 11 شهر لله سبحانه وتعالى؟